مجدرة أكلة مقدرة. وعلى قولة ستي المجدرة مسامير الركب. هيدي الأكلة الغنية بالمعادن والفيتامينات. أنا بحب أعملها بالبرغل، في عالم بتحب تعملها بالرز، وحجربها شي نهار بالرز وشاركها معكم. ملاحظة، طناجري الحلوين من عند شركة مجد تكس، كتير ظراف، ال quality تبعهم كتير حلوة، وأهم شي إنه بياخدوا على الطباخ الليزري. أول شي سلقت العدس لحتى استوى، ضفت فوقه برغل مغسول، كل كباية عدس حطيت لها كبايتين برغل، والمي تقديري، أنا ما بقدر المي، بحط فوق غمرتها بنتفة صغيرة. زبطت الملح، بس غلو ضعفت تحتهم، تركتهم لحتى استووا. قليت بصلة على النار مع زيت الزيتون، فضيت الزيت فوق المجدرة، قليتها وصبيتها بصحن التقديم. أكلة خفيفة ظريفة، كتير طيبة وكتير مغذية. كمان التقلاية وصحن التقديم والسكين من عند شركة مجد تكس. إذا عم تحبوا فيديوهاتي اعملوا اشتراك بقناتي اليوتيوب، واعملوا دعوات لأصدقائكم على صفحة الفيسبوك. عملت حدا سلطة، سلطة بندورة مع خيار، شوية نعناع، زيت وحامض ليمون وثوم.